السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. Hi, what's your name? Oh my god. في هذا الفيديو سأكشف لكم أسرار ساحرة تخطت العالمية بعبقريتها، ولم يجد أحد تفسير منطقي لخداعها. إنها الساحرة الإندونيسية ريانا. الساحرة التي أرعبت وأدهشت العالم بخداعها لسنوات طويلة، حتى قال الكثيرين عنها أنها امرأة تلبستها الشياطين ولا يمكن أن تكون من البشر أبدا، بينما قال البعض أنها ساحرة حقيقية تعتمد على الجن لتنفيذ خداعها. فما هي حقيقة هذه الفتاة؟ وهل هي فعلا ساحرة حقيقية أم أنها مجرد فتاة عادية تعتمد على الخدع البصرية لتنفيذ خداعها؟ كل هذا ستعرفونه في هذا الفيديو الذي سأكشف فيه أسرار أشهر 5 خدع سحرية قامت بها ريانا على المسرح. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو واشترك في القناة لأرى كم شخص مهتم بكشف حقيقة هذه الفتاة. أولا، عليكم أن تعلموا يقينا أن ريانا ليست ساحرة تعتمد على الجن كما يعتقد البعض، بل هي مجرد فتاة عادية جدا. احترفت ألعاب الخفة وتقوم بتأديتها بطريقة مخيفة جدا، وتعتمد في تنفيذ هذه الخدع على شكلها المخيف والموسيقى المرعبة والإضاءة الخافتة والوهم البصري. والشيء الآخر الذي عليكم أن تعرفوه هو أن ريانا تقوم ببعض الخدع بمساعدة الحكام، أي أن هناك تنسيق واتفاق مسبق بين الحكام وريانا، ولكن بعضها تقوم ريانا بتنفيذها بنفسها. ربما أنكم غير مصدقين لما أقوله، ولكن تعالوا لأكشف لكم الخدع بشكل مفصل ليتضح لكم الأمر أكثر. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة كخدعة الصورة، ثم بعدها نشرح لكم الخدع الأكثر تعقيدا كخدعة خروج فتاة من الكوخ وخروج عشرات الأشخاص من صندوق صغير. الخدعة الأولى، خدعة التقاط الصور مع أحد الحكام. حيث تقوم ريانا بأخذ كاميرتها والتقاط صورة لأحد الحكام بمفرده، وبعدها تقوم بإخراج الصورة ليتفاجأ ذلك الشخص بوجود ريانا بجواره. في الحقيقة لتنفيذ هذه الخدعة يمكن للساحرة أن تلصق صورتها في عدسة آلة التصوير لتظهر هي بجوار أي شخص تريد، ولهذا تلاحظ أنها تستخدم نفس الكاميرا في كل مقابلاتها. ولكن بعد التأكد في الصور التي تقوم بالتقاطها، اتضح لي أن ملامح هذه الصور تختلف عن الصور التي تم التقاطها. ففي هذا المشهد مثلا، عندما قامت ريانا بالتقاط صورة لهذه الممثلة، دققوا في هذه اللحظة التي لمع فيها فلاش الكاميرا، وشاهدوا إلى أين كانت تنظر هذه الممثلة. لاحظوا أنها كانت تنظر وبشكل مباشر ومستقيم إلى الكاميرا لحظة التقاط الصورة، ولكن عندما قامت الساحرة بإعطائها الصورة، شاهدوا أين كانت تنظر الممثلة. لم تكن تنظر إلى الكاميرا أبدا، بل ظهرت وهي تنظر إلى الجانب الآخر تماما. انظروا الفرق. بل وأيضا في هذا المشهد، عندما قامت الساحرة بالتقاط صورة لهذه الممثلة، وأثناء التقاط الصورة كانت الممثلة بهذه الوضعية والباز الذهبي بجوار الجرس الأحمر تماما. ولكن بعد أن أخرجت الصورة من الكاميرا، ظهرت الممثلة في وضعية مختلفة. شاهدوا كيف كان الباز الذهبي والجرس الأحمر بجوارها وهم قريبين من بعض أثناء التصوير، ولكن في الصورة التي التقطتها الساحرة ظهر الباز الذهبي بعيد جدا عن الجرس الأحمر. لاحظوا. بل وحتى أصابع الفتاة كانت بجوار المايك قبل التصوير، وفي الصورة الأخرى ظهرت يدها بعيدة قليلا عن المايك، وهذا أحد الأدلة على أن هذه الصورة معدة مسبقا باتفاق مع لجنة التحكيم. وطبعا كل هذه الإثارة والخوف والرعب الذي يحدث من لجنة التحكيم هو عبارة عن تمثيل فقط لأجل شهرة البرنامج. الخدعة الثانية،
والثالثة خدعة تغيير الكتاب في الصندوق وخروج فتاة منه. تعتبر هذه الخدعة من أكثر الخدع رعبا وتعقيدا في نفس الوقت لدى الكثيرين، حيث تقوم الساحرة بفتح باب هذا البيت الصغير، ثم تأخذ كتاب معد بجوارها مسبقا، وتقوم بعرض أوراقه أمام الكاميرا ليتأكد الجميع أن كل أوراق الكتاب فارغة. بعدها تقوم بكتابة كلمات عليه باللغة الإنجليزية وتعني: هل تريد اللعب معي؟ بعدها تقوم بوضع هذا الكتاب بداخل الصندوق والإغلاق عليه، وبعد دقائق تقوم بفتحه من جديد لتظهر هذه الرسومات على غلاف الكتاب، بل وتظهر كتابات وطلاسم ورسومات غريبة في كل أوراق الكتاب. فكيف حدث هذا؟ قبل الإجابة على لغز هذه الخدعة، دعونا نشاهد الخدعة الأكثر رعبا من هذه، وذلك بعد أن قامت الفتاة بإغلاق هذا البيت الصغير مرة أخرى والانتظار قليلا، وفي لحظة صمت الجميع خرجت فتاة شبيهة للساحرة من داخل الكوخ الصغير في مشهد أرعب الجمهور ولجنة التحكيم. فكيف تمت هذه الخدعة؟ ومن كتب هذه الطلاسم على الكتاب؟ وكيف لصندوق صغير أن يتسع لوجود فتاة بهذا الحجم؟ في الحقيقة أن سر هذه الخدعة يوجد في هذا البيت الصغير نفسه. هل تذكروا خدعة الساحر الذي يقوم بإدخال فتاة بداخل هذا الصندوق الضيق جدا، ثم يقوم بتغطية الصندوق، وبعد إزالة القماش عنه يظهر الصندوق وقد اختفت الفتاة من داخله؟ لقد شرحت هذه الخدعة في فيديوهاتي السابقة، حيث تخفي المرأة نصف جسمها في الطبقة السفلى للصندوق، وجسمها المتبقي في الجهة الجانبية بهذا الشكل. وبنفس هذه الطريقة تم تصميم هذا البيت الصغير، ولو تلاحظوا ستجدوا أن حاشية أرضية هذا الصندوق متساوية تماما لحاشية أرضية صندوق الفتاة، حيث يوجد في الحاشية السفلى من البيت صندوق يمكن الفتاة من إخفاء جسمها السفلي والجلوس بداخله بهذه الوضعية، وأما جسمها العلوي فهي تخفيه في هذا الجزء من البيت بهذا الشكل. وطبعا بعد أن تغلق الفتاة باب الصندوق تقوم الفتاة برفع الأغطية التي تقوم بتغطيتها، ثم الجلوس وسط الصندوق، وفي الوقت المعين تقوم الفتاة بالنهوض بشكل سريع ومرعب جدا ليقف الجميع مذهولون من أين جاءت هذه الفتاة. ولكن ماذا عن خدعة الكتاب التي قامت الساحرة بوضعه في الصندوق ثم أخرجته وقد كتبت عليه كتابات؟ في الحقيقة الفتاة التي كانت بداخل الصندوق هي من قامت بتغيير الكتاب واستبداله بكتاب آخر بهذا الشكل وبكل بساطة. وكل هذا حدث عندما كان باب الصندوق مغلق. الخدعة الرابعة والأكثر تعقيدا بين كل الخدع، خدعة إخراج عشرات الأشخاص من داخل صندوق صغير. تعتبر هذه الخدعة آخر الخدع المعقدة التي قامت بها هذه الساحرة وأفزعت بها الجميع فعلا، حيث تظهر الساحرة على المسرح وتظهر للجمهور أن الصندوق فارغ من كل الجوانب، ثم بعدها تخرج من داخل الصندوق الفارغ عشرات الرجال والنساء، ثم تدخل الصندوق لتظهر بعدها خلف لجنة التحكيم وتصيبهم بالرعب والفزع. فكيف حدث هذا؟ وكيف للصندوق صغير أن يخرج كل هؤلاء الأشخاص من داخله؟ في الحقيقة أن هذه الخدعة تم عملها بحرفية عالية جدا، ولكنني كشفت لكم سرها، حيث أن الجدار الذي خلف الصندوق هو سر هذه الخدعة، حيث تم تصميم هذا الجدار كمربعات صغيرة مشابهة للون الصندوق لتصنع وهما بصري، حيث يقف خلف هذا الجدار العشرات من المساعدين للساحرة. وفي الجدار أيضا وخلف الصندوق تم عمل فتحة موازية للصندوق، فيفتح المربع في الجدار ويوضع جسر بين مربع الجدار المفتوح وبين الصندوق من الخلف ليدخل منه المساعدين. ولكي أؤكد لكم أنه يوجد فتحة هنا، لاحظوا هذا المشهد ودققوا فيه جيدا. هل لاحظتم شيء؟ نعم، إنها فتحة الجدار التي يخرج منها الأشخاص، لم يتم إغلاقها بالشكل الصحيح. ولكي لا يظهر ظل الأشخاص عندما يمروا من فوق الجسر إلى الصندوق، تم إضافة هذا الضباب الصناعي على الأرضية،
وطبعا الصندوق هنا مثبت بالأرض بإحكام، وذلك من خلال فرامل ممسكة به على الأرض لكي لا يتحرك عندما يوضع عليه الجسر ويمر منه المساعدين. ولكن عندما قام المساعدين بنقل الصندوق إلى وسط المسرح دققوا جيدا في هذه اللقطة. لاحظوا كيف قام هؤلاء المساعدين بفك فرامل الصندوق التي تمسك بالأرض بأقدامهم دون أن ينتبه أو يلاحظهم أحد. وأما كيف دخلت الساحرة إلى الصندوق ثم ظهرت فجأة أمام الحكام فالأمر بسيط جدا، حيث دخلت إلى الصندوق ومرت من الجسر الخلفي ثم دخلت المسرح من خلف الكاميرات لتظهر بعدها فجأة خلف الحكام. في الختام لا أخفيكم أنني فعلا معجب جدا بذكاء وبراعة هذه الفتاة، وأتمنى لها التوفيق. إذا أعجبكم الفيديو والتحليل فأتمنى الاشتراك في القناة والانضمام إلينا لكشف مزيدا من الخدع البصرية والسحرية.